السلام عليكم شباب، شلونكم؟ وياكم احمد. اليوم رجعت لكم مقطع جديد، واليوم اعلمكم شلون تنزلون ماينكرافت على اللابتوب، كمبيوتر، PC، شو تسميه سميه. طبعا طريقة مضمونة مثل ما تشوفون يعني قدامكم، طريقة مضمونة. يعني انا اقول لكم يعني، وشكرا على 41 مشترك صاروا. طبعا هاي شنو؟ ماينكرافت ال crack مالتي القديمة كنت ما مشتريها، هسه هاي الاصلية الحمد لله. نخليها بهاي الملف احتياط. اعلمكم شلون تنزلون ماينكرافت الاصلية. اول شي تروح على جوجل كروم، اي تروح عليه، خل نشوف صوتي زين. اي تروح تدوس هنا، تحذف هذا، تدوس control زائد حرف ال V، رابط بالوصف مال هذا الموقع بدون ما تاخذه من الوصف. شوفوا بس تضغط هنا، هو يعني ثانيتين ثلاثة يتنزل، يعني مو مثل ماينكرافت الأصلية راد لها كم ساعة. هو يعني هي أصلية، يعني مو مثل اللي تشتريها يراد لها ساعات. هسه هاي الأصلية بس من الميديا فاير بسرعة تتنزل. شوف بس تضغط هنا download، شوف هنا راح تتنزل. شوف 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 ايش قد سريعة. تنزلت، تنتظر شوية تطلع من الموقع. هيك بس سويها، خليها طبلة مالت الاخ. من تشوف هذا الخط راح قبل شو تسوي؟ تسوي هاي هيك صغيرة، سويها صغيرة، اخذ ماينكرافت اسحبها هنا على سطح المكتب، ومبروك تفتحها، تدوس run، تدوس run، تنتظرها تفتح. طبعا او انتظر تحميلها، قدامكم انتظر على مود لا تقولون بيها شي يعني. او شوفوا ترى هاي ما تبقى هيك ملف، راح ترجع ماينكرافت. شوفوا طلع الشعار، تنتظر شوية. ان شاء الله اجيب لايكات هواية، 20 like هيجي، بس مو من اول يوم. مثل ما تشوفون هنا تكتب الاسم. تدوس play، تختار الاصدار اللي تريده، موجود اخر اصدار اللي هو 1.10.2 mod ال OptiFine. انا عندي تزيد ال lag، ان شاء الله اشرح لكم اياهم بالحلقة الجاية. دوس play حتى قدامكم كل شيء، تنتظر هذا يحمل. اول ما راح تفتح اللعبة جديد، يعني اول ما راح تثبتها من اول مرة تتأخر شوية وياك، بس هسه يعني ما تتأخر وياي. هاي الكلمة اذا تقولون ليش متغيرة وهاي ما بيها بس ماينكرافت، لان هاي متنزلة من الميديا فاير، فتصير كلمة هيجي launcher اسمها. مثل ما تشوفون هاي ماينكرافت، هاي العوالم مالاتي، هذا mod ال parkour، هذا map، وهذا عالم ايوب 969 ما اعرف، هذا عالمي الخاص. خلينا ندخل نلعب. كبر الشاشة، طبعا الشرح سريع وما يراد له شي، مو مثل ذولاك طبعا الموقع وما ادري شو تسوي. يعني حتى اني هم دخت. طبعا هذا العالم مالتي، بس ما عندي خريطة اركبها مرت الاخ واسويه. انا يعني عندي بيت يعني اتجمع اي شي. فخلنا نطلع. طبعا شباب هنا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى ما تنسى تطقنا ب like وتشترك. صدق هنا سيرفرات، هاي سيرفرات انا ادخلهن دائما، سيرفرات ذني من ندوس add server وتنسخ هنا، تنسخ اي server تريده وتلعب. هنا اسم ال server منها تطلع، وهنا مثلا تسوي server انت ما اعرف شلون، يعني يدزولك دعوة وهيج. منها mod ال fortune يعطيك اعدادات اكثر بماينكرافت. واخر نلاقي هنا اللغة، نختار اللغة، انا مخليها انجليزية، موجودة العربية، ويعني الكتابة زينة، انا انجليزية متعود يعني. ومنها تسوي عالم، تكتب اسمه survival، creative، hardcore. منها هذا ما اعرف شنو هاي، اعدادات اكثر تتضبط. فهنا وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى ما تنسى تطقنا ب like وتشترك، وشكرا شكرا. 40 مشترك، 41 مشترك، ان شاء الله نوصل 50 مشترك، ان شاء الله نوصل 50 مشترك و100.